السلام عليكم ورحمة الله. مازالين مع لي زامبليفيكاتور اوبيراسيونيل ان شاء الله. واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا مونتاج سوستراكتور اولا لامبليفيكاتور دو ديفيرونس. غادي نديتيرمينيو اي اس. بالنسبه للناس اللي كيحفظوا غادي غنحط لهم لا فورمول واجده. يو اس كتساوي لي هي في 2 موان V1 fois V2 moins V1 fois R2 sur R1 يعني la résistance اللي موالية la sortie على la résistance اللي موالية l'entrée fois R2 على R1. باش اننا نديتيرمينيوها غنستعملو مينمان كيما ديما. دونك عندنا l'amplificateur idéal d'où V plus égale à V moins. Donc عندي V plus كتساوي لي هي V2 fois R2 على R1 plus R2. هنايا استعملنا ديفيزور طونسيون. عندي لا ماس هنا، دونك غنضرب هاد لا طونسيون اللي داخله هنا في R2 على لا سوم ديال لي ريزيستانس. الا بغيت نلقى هادي اللي هنا كما ديجا قلنا، يعني فاش كتكون عندي هاد الشكل هذا، عندي هادي V2 وهادي هي V plus، هي هادي اللي بغينا نلقاو. هادي غادا لاماس هي هادي يعني اوبورن ديال R2 هنا. دونك كنضرب هادي في لا ريزيستانس، هادي R1 وهادي R2. دونك كنضرب هادي فوا هادي على لا سوم ديالو، يعني ريزيستانس اللي مقابله معاها فوا لا سوم ديال لي ريزيستانس. دونك هادي واضحه. دونك هادي هي V plus. دابا غادي نشوفو V moins. غادي نخدمو فيها مينمان. دونك غادي تجيني هي V1 sur R1 plus US على R2 1 sur R1 plus 1 sur R2. مينمان راه واضح. نحاولو نقادو شويه هاد لا فورميل هادي كتساوي لي. دونك الى وحدنا المقام هنا وهنا، دونك هنايا غادي نضرب في R2 وهنا غادي نضرب في R1 باش تبقى لي R1 R2 R1 فوا R2. وهنايا غادي نضرب R2 وهنا غنضرب في R1 باش تبقى لي R1 مع R1 فوا R2 وتمشي لي هنا وهنا. دونك غادي تبقى لي هنا R1 V1 فوا R2 plus US فوا R1 لو تو. الا مشات لي هادي مع هادي دونك غتبقى لي R2 plus R1. دونك هادي هي V موان. دابا غادي نشوفو عندي V plus égal à V moins. دونك واحد كتساوي لي جوج. دونك V2 fois R2 على R1 plus R2 كتساوي لي V1 fois R2 plus US fois R1 2 sur R2 plus R1. دونك إلا كان عندي نفس المقام كنقسم على نفس الحاجة، دونك هادي غادي تمشي لي، غيمشيو لي بجوج. دونك شنو كيبقى لي؟ V2 fois R2 كيساوي لي V1 fois R2 plus US fois R1. هادي غادي نرجعها لهنا، هادشي كله كيساوي لي دونك V2 fois R2 moins V1 fois R2 كتساوي لي US fois R1. هنايا غادي نعمل ب R2 عامل، يعني V2 moins V1 هي هادي كتساوي لي US fois R1. دونك انا عندي الغرض ب US. دونك US كتساوي لي هي V2 moins V1 R2
sur R1. واضح؟ كنتمنى يكون واضح. هذه هي بالعلاقه ديال ميلمان، هادشي اللي عطاتنا يو اس. كنتمنى يكون واضح. ان شاء الله باش ما يجيناش الفيديو طويل غادي نشوفوا مورا هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا تمرين يعني اكزرسيس نيت على هذا، كما شفنا ديجا في لي مونتاج اللي دازو. يعني هذا غير تحدثنا به لا فورمول ديال يو اس. ان شاء الله غادي نشوفوا تمرين باش اننا نشوفوا واش حنا كابابل باش نخدموا ولا لا. كنتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.